صباح الفل يا عبد صبور. اهلا عباس بيه. ما هو انت ما بتجيش المصلحه غير كل اول شهر عشان تقبض، او في مصلحه او سبوبه. مش بس خلاص يا عبد صبور هتفضحنا، الله يخرب بيتك. في ايه؟ ايه اللي فيها يا عباس؟ مش عارف يعني في ايه؟ انا غلطان ان انا جاي اصالحك. جاي تصالحني؟ بقى تقول لي تعالى معايا البيت اغير هدومي بس، استناني تحت وما تدخلش حد، وانت كان معاك واحده فوق. ما انا كنت بغير فعلا. ولما قلت لك جعان قلت لي عازمك على رجب الجعير، رحنا هناك واحنا بناكل قلت لي داخل الحمام وسبتني ومشيت. بقى انا سايق الحمامات بتاعت رجب الجعير؟ لما سايق حمامات رجب الجعير انا بقى ايه؟ خلاص يا عبد صبور، خلاص بقى يا عبد صبور. يا عبد بقى سيبني يا عبد عباس. اقعد بقى يا عباس سيبني في الهم اللي انا فيه يا اخي. في ايه يا ابني؟ مالك كده؟ انت شايل هموم الدنيا على دماغك ليه يعني؟ الهموم هي اللي راكباني يا عباس، بيتي وبناتي واخواتي ومراتي. ده انا عليا ديون قد كده مش عارف اسددها ازاي. ده انا بقيت مديون اللي يسوى اللي ما يسواش. ده انا مديون لعم هلال الساعي. لا حول ولا قوه الا بالله. انت صعبت عليا قوي يا عبد صبور. يا عم الموضوع مش فلوس والله، واللي انت تديني. انا عارف اللي انت ايه ده. قوي ايه ده؟ ما تشربش بقى سجاير في المصلحه. ليه يا عبد صبور؟ هو كده ممنوع شرب السجاير في المصلحه. ماشي يا عبد صبور خلاص. انت بقيت عصبي قوي يا عبد صبور اليومين دول. استغفر الله العظيم يا رب. طب واللي يخرجك من اللي انت فيه ده يا عبد صبور؟ ولا حد يعرف يخرجني من اللي انا فيه. انا هوريك العالم الاخر يا عبد صبور. يا عم اجري. انا بكره يا عبد صبور هسهرك حته دين سهره في ديسكو ما تحلمش بيها. ديسكو اللي هو ديسكو؟ اه. لا يا عم، الاماكن دي بقى كلها قله ادب وسكر وعربده. اسمع مني يا عبد صبور، اسمع مني. انت فاكر ان الاماكن دي سكر وعربده بس يعني؟ امال ايه يا اخويا؟ لا، فيها حاجات تانيه، فيها اكل. يلا يا عبد صبور. فيها؟ اه. اكل ايه؟ طب بذمتك انت اخر مره اتغديت امتى؟ اول امبارح، والنهارده هتغدى على حسب التقسيمه. واللي يعشيك بكره عشوه ملوكي. ده انا ما اتعشيتش يجي بقالي 3 اسابيع. بكره هتتعشى في الديسكو يا عبد صبور. الاكل هناك حلو؟ كل انواع الاكل هناك يا عبد صبور. ايه بالظبط؟ في لحمه بارده. ايه القرف ده؟ بياكل لحمه بارده؟ طب ما يسخنوها. اسمع مني، ده في بكتب الشامبليون. يا جدع بس انت بتقول ايه بس؟ موضوع كبير يا عبد صبور، اسمع كلامي. انا هوريك العالم الاخر يا عبد صبور. العالم الاخر يا عبد صبور. ما تلحس لي ودني. الحسه، ما انت قعدت توسوس لي زي الشياطين. يا ابني بقنعك، في ايه يا عبد صبور؟ يا عبد صبور بطل بقى رخامه بقى. الله.